السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تناول مسمار من القرنفل ليلة واحدة قبل النوم ولن تستغني عنها طيلة حياتك. ولكن قبل أن نبدأ نريد أن نجمع 100 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وادعمنا بإعجاب لهذا الفيديو. وإذا كنت قد تناولت القرنفل اضغط لايك لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. تناول مسمار من القرنفل وتخلص من هذه المشكلات الصحية. بذور القرنفل وفوائدها جوانب خفية لم يخبرك بها أحد. بين أيدينا مواد طبيعية قد تسهم في حل الكثير من المشكلات الصحية، للأسف لا ننتبه لها. واليوم بطلنا في هذا الفيديو القرنفل. ابدأ في تناول القليل من القرنفل وانظر ماذا سيحدث لك وتخلص من هذه المشاكل الصحية. القرنفل أو ما يعرف بمسمار القرنفل من الأصناف الطبيعية ومن النباتات العريقة لها تاريخها الطويل. ولا ننسى أنه الرائحة المتميزة لعيادة طبيب الأسنان، فمن منا لم يذهب إلى طبيب الأسنان وهذه الرائحة المتميزة أثناء العمل في العيادة ككل؟ نريد اليوم أن نتحدث عن جانب خفي عن القرنفل. فجميعنا يعلم أن القرنفل هو من الأصناف الجيدة والممتازة جدا لتخفيف آلام الأسنان وتنظيف اللثة والفم. واليوم سنتحدث عن فوائد القرنفل الموثقة علميا. تلك الآلام المزعجة يمكن أن نتخلص منها أو على الأقل نخفف منها من خلال تناول القرنفل. يمكن وضع مسمارا واحدا على الضرس الذي به الألم، وهناك طريقة أخرى للاستفادة من القرنفل في تخفيف آلام الأسنان بل وتنظيف اللثة من الميكروبات والجراثيم والبكتيريا، وهو عمل مغلي القرنفل بطريقة صحيحة. إذن يجب أن يغلى القرنفل لمدة دقيقتين ويتم نقعه لعدة ساعات، ومن ثم يستخدم كمضمضة في منطقة الفم بشكل كامل. وهذه الوصفة معروفة لدى الجميع، ولكن يا ترى ما هي الوصفات الأخرى التي يمكن أن نستخدم فيها القرنفل؟ القرنفل من النباتات التي تساعد على علاج حب الشباب، وبالتالي إذا تم غلي القرنفل وأخذ المنقوع ومسح البشرة بها أو مسح المناطق التي بها حبوب، فهذا هو أقوى مضاد حيوي رائع جدا وقوي ضد الميكروبات والبكتيريا والفطريات والفيروسات، وهذا مرحب فيه لحل مشكلات حب الشباب ومشكلات البشرة. كذلك من الوصفات الخفية لنبات القرنفل أنه معالج لتقرحات المعدة. إنه من أقوى المضادات الحيوية الطبيعية ومن أقوى مضادات الميكروبات ويعزز صفة جديدة. مسمار واحد فقط نضعه في كأس من الماء ويغلى ويشرب هذا المغلي بمعدل ملعقة صغيرة مرتين في اليوم، فهو علاج رائع لقرحة المعدة. وهناك أيضا وصفة أخرى للقرنفل، هي أنها تقلل من حدة التوتر، ونحن نعلم أنه إذا زاد التوتر تكثر الأعراض المرضية. والأمراض التي تسبب التوتر بسبب زيادة هرمون الكورتيزون الذي يقلل البوتاسيوم، والبوتاسيوم من أهم المعادن في جسم الإنسان، ونقصانه يؤدي إلى اضطرابات عديدة وعلى رأسها أمراض القلب. يا ترى كيف نستغل هذا القرنفل لتخفيف حدة التوتر؟ ما علينا إلا أن نضع مسمار من القرنفل في كوب من الشاي الأخضر. حين نعمل الشاي الأخضر وهو شاي رائع جدا ومرحب به جدا في جميع الأوقات، وضع مسمارا واحدا فقط من القرنفل فهو يؤمن لنا تخفيفا شديدا لحدة التوتر الذي قد نعاني منه في بعض الأوقات. والوجه الآخر للقرنفل هو التستوستيرون، نعم الهرمون الذكري، ويعزز القرنفل من هذا الهرمون. وهذا الهرمون يخدمنا في عدة اتجاهات، ليس فقط تعزيز القدرة الصحية فحسب، بل أيضا حل العديد من المشاكل من ضمنها تساقط الشعر وحب الشباب، والعديد من المشاكل التي يكون لدينا فيها خلل في هذا الهرمون، منها على سبيل المثال البروستاتا والعقم. وهذا يشجعنا أن نتناول مسمارين من القرنفل من خلال وضعهم في الشاي الأخضر، أو يمكن طحنهم مع اللبن الزبادي أو اللبن العادي. الآن سننتقل بكم إلى زاوية الأخبار الصحية. دراسة تؤكد أن القرنفل أفضل البهارات المقاومة للأكسدة، حيث توصلت دراسة علمية أجريت في أسبانيا إلى أن بهارات القرنفل المعروفة بكبش القرنفل أو المسمار من أفضل التوابل التي تقاوم الأكسدة، الأمر الذي قد يشجع على الإفادة من خصائصها في مجال التصنيع الغذائي. وتعتبر مضادات الأكسدة الطبيعية من المركبات العضوية التي تتوافر في الفواكه والخضروات ومحاصيل أخرى مثل الحبوب والقهوة وغيرها، وهي ضرورية ومفيدة جدا لصحة الجسم. وتشير الدراسة التي أعدها باحثون من جامعة ميغيل الإسبانية إلى أن بهار القرنفل
القرنفل أحد أفضل أنواع البهارات مقاومة لتفاعلات الأكسدة التي قد تسبب الأمراض، ونظرا لامتلاكه مستويات من المركبات الفينولية، وطبقا لنتائج الدراسة التي نشرت في العدد الأخير من دورية الرائحة والنكهة تبين أن بهار القرنفل يمتلك قابلية أعلى لمحاربة الأكسدة بين 5 أنواع من البهارات التي يشتهر استعمالها في دول حوض المتوسط، وهي الزعتر والميرمية وإكليل الجبل والأوريغانو، لذا فإن استعماله قد ينطوي على منافع صحية محتملة. إذن القرنفل مكافح للالتهابات، ويعمل على تقوية جهاز المناعة، ويعمل على تعزيز صحة الجهاز التنفسي، كما يساهم في علاج وتسكين آلام الأسنان واللثة، ويعمل على تعزيز صحة الجهاز الهضمي، ويعمل على تعزيز الصحة الجسدية، بل ويعمل وفق بعض الدراسات إلى تنظيم سكر الدم. ولكن هناك بعض الآثار الجانبية التي ينبغي أن نشير إليها في هذا الفيديو. يعتبر القرنفل آمن للاستخدام للمعظم لطالما تم استخدامه بكمية مناسبة وبسيطة، ولكن إذا ما زاد عن الحد الآمن قد يسبب بعض المشاكل، ويعتبر استخدام القرنفل للأطفال غير آمن، وقد يسبب لهم مشاكل صحية مثل اختلال توازن الجسم وتلف الكبد. زيت القرنفل آمن لاستخدامه على الجلد، ولكن زيادة استخدامه في تسكين آلام الأسنان واللثة قد يسبب بعض المشاكل، وقد يسبب نزيف لدى البعض، إذ أنه يحتوي على بعض المواد التي تمنع التخثر أو تبطئه، ولهذا أيضا لا ينصح به ما قبل العمليات الجراحية أو بعدها. يجب الانتباه من قبل الحامل والمرضع للكميات الآمنة من القرنفل. وفي العموم هذه التحذيرات غير مقلقة، فاعتدنا دوما أن نذكر أن الاعتدال في كل شيء أمر مهم، وأن أي شيء من المكونات الصحية والعشبية والغذائية إن زاد عن حده فربما بل بالتأكيد سينقلب إلى ضده. لا يختلف اثنان على فوائد القرنفل لما يحتويه من عناصر غذائية مهمة مثل فيتامين سي وكاف والألياف الصحية، مما يساعد على تقوية المناعة والحفاظ على الصحة. ويعد تناول القرنفل على الريق أو قبل النوم ذو فوائد متعددة، حيث أنه يحتوي على فوائد طبية تساعد على علاج الالتهابات والحماية من الإصابة بمرض السكري. وتتمثل فوائد تناول القرنفل فيما يلي: تقوية الجهاز المناعي. القرنفل من الأعشاب المهمة التي تحتوي على نسبة عالية من فيتامين سي، ومضغه على الريق يوميا يساعد على تقوية الجهاز المناعي، مما يساعد على التقليل من الالتهابات ومقاومة العدوى الفيروسية والبكتيرية، مما يقي من الإصابة بالأمراض المختلفة. تنظيم السكر بالدم. يحتوي القرنفل على المنغنيز الذي له دور قوي في تنظيم معدل السكر بالدم، كما أنه يعزز الأنسولين بالجسم، مما يساعد على تنظيم مستويات السكر بالدم، ولهذا ينصح بتناوله لمرضى السكري. حماية الجهاز التنفسي. يساعد القرنفل على حماية الجهاز التنفسي لكونه يقي من العدوى الفيروسية والبكتيرية المسببة لنزلات البرد والإنفلونزا، والوقاية من التهابات الشعب الهوائية، وهنا يمكن مضغه أو غليه ثم تناوله. التقليل من الشهية. القرنفل يقلل كذلك من الشعور بالجوع لأنه يحتوي على نسبة عالية من الألياف، ويعتبر مهما للمساعدة على إنقاص الوزن الزائد. وعند تناوله بين الوجبات أيضا فإنه يقلل من الشهية. التخفيف من ألم الأسنان. يعاني كثيرون من مشكلات بالأسنان مثل الالتهابات والألم الناتج عن التسوس، ويمكن التقليل من حدة الآلام من خلال مضغ بعض حبات القرنفل، فهو يعمل كمطهر ويحمي اللثة والأسنان ويخلص الفم من الرائحة الكريهة. مضاد للاكتئاب. أثبت القرنفل فعاليته الكبيرة في تحسين الحالة المزاجية والتخلص من أعراض الاكتئاب. يخفف التهابات المفاصل. مركب الأوجينول الموجود في القرنفل يسهم في علاج التهابات المفاصل ويخفف الألم التي تسببه، ويعتبر علاجاً ممتازاً لالتهاب المفاصل الروماتيدي. والآن مشاهدين الكرام، سنقدم لكم طريقة تحضير مشروب القرنفل. المكونات: نحضر لتراً من الماء، و5 حبات من القرنفل للبالغين، أو 3 حبات فقط من القرنفل للأطفال، وملعقتين من عسل النحل الطبيعي. نضع حبات القرنفل في الماء ونتركه على النار حتى يغلي تماما لفترة لا تقل عن نصف ساعة،
ونتركه حتى يبرد قليلا، ونقوم بصبه في كوب فارغ ووضع العسل للتحلية. ومع العلم أنه لا يجب استخدامه للمرأة الحامل إلا بعد مراجعة الطبيب حتى لا يؤثر سلبا على الجنين. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة. إذا أعجبكم هذا الفيديو شاركوه مع من تعرفون، ولا تنسوا أن تضعوا إعجاب للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل جديد من قناتنا، واتركوا لنا تعليقا وأخبرونا برأيكم عن هذا الفيديو. نسأل الله لنا ولكم الصحة والعافية. إلى اللقاء.